لا تنخدع باللباس أو المظهر، فمن أراد البحث عن اللؤلؤ فليغص في الأعماق. في كثير من الأحيان يخدعنا المظهر الخارجي لأشخاص نقابلهم، ثم نكتشف بعد فترة أن هؤلاء الأشخاص يختلفون كلياً عن الانطباع الأول عنهم. تلك كانت بداية قصة المهراج الهندي جاي سينغ مع شركة رولز رويس وقصة انتقامه الغريبة. في عام 1919 سافر المهراج الهندي جاي سينغ في رحلة إلى العاصمة البريطانية لندن، ورغم ثرائه الفاحش إلا أنه فضل أن يتجول في شوارعها بدون وجود أي مظاهر تشير إلى مكانته الحقيقية، ولم يكن معه موكب أو حرس ملكي خاص. وخلال تجواله دخل المهراج إلى أحد معارض سيارات شركة رولز رويس ليسأل عن أسعار السيارات لديهم، وعندما رآه الموظفون في المعرض بهيئته البسيطة والمتواضعة ظنوا أنه مجرد رجل هندي فقير، ولم يدركوا أنه يحكم الهند بأكملها وبأنه من أثرى الأشخاص في العالم، فخدعوا بمظهره البسيط وتعاملوا معه أسوأ معاملة، فأهانوه وطردوه من المعرض. بهدوء ودون أي رد فعل عصبي عاد المهراج جاي سينغ إلى الفندق، وأمر كل الخدم لديه والمرافقين له بالاتصال بمعرض رولز رويس لإخبارهم أن الملك سيزور المعرض لشراء السيارات، وهذه المرة سيزوره بصفته ملكاً وليس مجرد رجل بسيط. عند وصوله أقام الموظفون في المعرض حفل استقبال رسمي له، وكان في استقباله مدير الشركة وكبار الموظفين فيها، وقام بشراء 6 سيارات رولز رويس جديدة. كان المهراج يهدف إلى الانتقام بعد تعرضه للإهانة، ولذلك اختار نفس الموظفين الذين أهانوه وطردوه عندما زارهم لأول مرة، حتى يقوم هؤلاء الموظفين بتوصيل وشحن السيارات إلى بلده، وذلك كان شرطه لإتمام الصفقة، فوافق المدير رغم تعجبه من ذلك الطلب. بعد وصول السيارات إلى الهند أمر المهراج بأن يتم إزالة أسقف جميع سيارات الرولز رويس الذين اشتراهم، وطلب أن يتم تحويلهم إلى سيارات لجمع القمامة من الشوارع، وذلك رداً وانتقاماً منه بعد إهانة الموظفين له، حيث أراد أن يهين أشهر علامة على الإطلاق في صناعة السيارات في ذلك الوقت، والتي تشتهر بفخامتها حتى يومنا هذا. فانتشر الخبر في الصحف العالمية وصور سيارات الرولز الفاخرة بعد تحولها إلى سيارات لجمع القمامة. انتقام المهراج هذا تسبب بأزمة كبيرة لشركة رولز رويس، فقد ساءت سمعتها كثيرا ولأول مرة على الإطلاق، مما أجبر الشركة على الاتصال بالمهراج وتقديم اعتذار رسمي له، وطلبوا منه أن يوقف استخدام سياراتهم لجمع القمامة مقابل إرسال 6 سيارات أخرى جديدة كهدية له بدلا من السيارات التي اشتراها من قبل. وبالفعل وافق المهراج على طلبهم بعد أن رد اعتباره بذلك التصرف. فلا تتسرع في الحكم على الآخرين قبل أن تعرفهم جيدا، فالظل لا يعكس دائما الحقيقة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالقناة ليصلك كل ما هو جديد.